بسم الله الرحمن الرحيم. سوف نشرح كيفية استخدام جدول خاص بصحيفة الهلال كنموذج. بالدخول إلى الصفحة الرئيسية، الصفحة الأولى في صحيفة الهلال، وبعد الاطلاع على القوانين الخاصة بالصحيفة سوف أقوم بعملية نسخ لأحد الجداول الخاصة بها كنموذج، ويمكن تطبيق نفس العمل الذي سوف أقوم به في أحد الجداول في الجداول الأخرى اللاحقة. سوف أقوم بعملية نسخ لهذا الجدول، هو جدول خاص بإضافة الأخبار. كيف يمكنني عملية نسخ لهذا الجدول؟ لاحظ من هنا، من هذه المنطقة الخاصة بالمواد، من هنا سوف أقوم بالضغط على زر الأيسر وأنا ضاغط أقوم بعملية السحب، ولاحظ هنا بدأ عملية التظليل وأنا ضاغط أقوم بعملية السحب إلى أسفل الجدول. لاحظ معي حتى هنا، هذه هي نهاية الجدول. هنا سوف أقوم من داخل المنطقة التي قمت بتظليلها بالضغط على زر الأيمن، أقوم بعملية النسخ كوبي، ثم أذهب إلى على صفحة، هنا أضيف رد، يمكن الضغط عليها أو بهذا الخيار بالضغط كليك يمين ليفتح فيه صفحة منفصلة. كما نلاحظ هنا قد تم فتح صفحة خاصة بإضافة رد، وعليه إلا الضغط على هذه الأيقونة الخاصة باللصق التي تجدها هنا بالضغط عليها ثم الموافقة. ولاحظ أن هذا هو الجدول الخاص بالأخبار. يمكنني من هنا تغيير عنوان المقال إلى أي عنوان أرقى به، وهنا يمكنني كتابة نص المقال بالتصدير ثم الكتابة كما نلاحظ هنا. وبهذه الطريقة يمكنني إضافة الأخبار إلى صحيفة الهلال. وأيضا سوف أقوم بعملية بسيطة عندما أريد أن أضيف صورة وتعليق في هذه الصحيفة. لدينا هنا جدول خاص بها سوف نجده، هذا هو جدول خاص بإضافة صورة وتعليق. سوف أقوم بنفس العملية من هنا، من أعلى الفاصل الخاص بصحيفة الهلال أقوم بالضغط على الزر الأيسر وأنا ضاغط أقوم بعملية السحب، ولاحظ عملية التظليل هكذا حتى أصل إلى نهاية الجدول الذي هو هنا. ولاحظ أن التظليل لا زال موجود، كل ما عليه هو الضغط على الزر الأيمن ثم القيام بعملية النسخ كوبي، ثم الرجوع إلى صفحة الرد. في هذه المنطقة أريد أن أضيف هذه الصورة والتعليق ثم أقوم بعملية اللصق. ولاحظ أن قد تمت إضافة الجدول. كيف أضيف صورة وأضيف تعليق إلى هذا الجدول؟ سوف يكون بالآتي، سوف أنتقل إلى هذه الصورة. مثل هذه الصورة أريد أن أضيفها إلى صحيفة الهلال والتعليق عليها، كل ما عليه هو الضغط داخل الصورة الزر الأيمن ثم القيام بعملية النسخ كوبي ثم الرجوع الصفحة التي فيها أضيف الرد. أضع المؤشر هنا داخل المستطيل الخاص بإضافة الصورة الذي نجده هنا، ثم القيام بالضغط على عملية النسخ بعد طريق هذه الأيقونة ثم الضغط على نسخ. نلاحظ هنا قد تمت إضافة الصورة داخل الإطار الخاص بإضافة الصورة. من هنا نكتب التعليق. كما نلاحظ هنا، وبهذه الطريقة قد أكون تم إضافة الصورة والتعليق عليها، وكل ما علينا هو فقط الضغط على هذه الأيقونة إدخال النص لتتم إضافة هذه المشاركة. وأترككم في أمان الله وحفظه.